ديربي الرباط، الجيش كيواجه الفتح الرباطي في مباراة قوية وقوية جدا. السلام عليكم مشاهدي قناة بويا لايف، مرحبا بكم في فيديو جديد. ما تنساوش تدعمونا بالاشتراك وتخليو لينا توقعاتكم في نتيجة هذه المباراة. شكرا مسبقا على دعمكم المتواصل. في اطار الجولة السادسة من البطولة الاحترافية المغربية انوي، غادي يكون عندنا ديربي العاصمة. الجيش الملكي غادي يستقبل فريق الفتح الرباطي، الجيش بقيادة نجمي ربيع حريمات والفتح بقيادة مهدي الباسل. الماتش غادي يتلعب نهار الجمعة 18 اكتوبر. الماتش غادي يبدا مع 6 ديال العشية بتوقيت المغرب. هذا الماتش غيكون منقول على قناة الرياضية المغربية، ما تفلتوش الفرصة وتشاهدوه مباشرة. باش نذكركم، الفريقين محتلين المركز الرابع في الترتيب، كل واحد عنده 8 نقاط. هادشي كيخلي الماتش يكون صعيب بزاف على الجهتين، وكل فريق غادي يحاول ياخذ النقاط الثلاث باش يطلع في الترتيب. ما تنساوش تكتبوا لينا توقعاتكم في النتيجة ديال المباراة. شكرا بزاف على المتابعة، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. تهلاو.